تحية لكم وتحية لجميع المشاهدين ديالنا الاصدقاء الشرفاء. هذا واحد ال message غير بغيت نلوحو لذاك الناس اللي كينساو الخير. كيديروا بعض الاشخاص كيديروا الاجر وكيديروا الخير، ولكن اللي كيوصله اللي كيدار فيهم الخير كينساو الخير. راه لما كنتيش كتعترف بالجميل وما كنتيش كتعترف بالخير من اهل الخير، راه ما عمر الخير يجيك. هذا هو الكلام اللي غادي نقول، ما عمر الخير الا ما كنتيش كتعترف بالخير من اهل الخير والاحسان، ولو يكون من المقربين ديالك، راه ما عمر الخير يجيك. ولكن ود الخير كيبقى ديما فايض عليه الخير. وهذا message لأهل الخير. واما الناس نكارين الخير ديما كيعيشوا في الخصاص ومعمر يجيهم الخير. تحية للناس ديال الخير والسلام عليكم، وقطع الله يدير الخير.